السلام عليكم خوتي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. صلوا على محمد، اكتبوها من تحت في ال commentaire ولا ديروا j'aime ولا ديروا abonner، نعرفكم صليتوا على محمد صلى الله عليه وسلم. بربي ان شاء الله تستفادوا منا ومن l'expérience هذه. نتمناو تكون تعجبكم ان شاء الله، وتكونوا نتمناو تكونوا لاباس عليكم الكل. Bon، اول حاجة هذه سويفت. سويفت هذه سخنت الواحد كان مسلفها، داها mécanicien، عاود لها joint culasse وربطوا la culasse، مسحوها وقفلوها. كي رجعها لمولاها بقات له مولاها فيها مشكلة، toujours تنقص الماء والطوموبيل يحسها ça va pas، مش كيما العادة. جابوها لي واحد النهار، جيت شفتها الاول، قلت له لازم تسكاناها parce que ما تدورش normal خلاص، وكي تكسيليري هابله الطوموبيل وكلش. داها من هنا، كي سكاناوها من هنا ظهرت لهم، بانت لهم حاجة كاينه في البابيون، ما نعرفوش كاين تما. حلوا البابيون لقاو كاين طرف بلاستيك لداخل. ما نتوقعهاش انا mécanicien باه يخلي طرف بلاستيك في وسط بابيون، على ديك اللي ما تجيش في بالي خلاص. باه يعني ما نكذبوش على بعضنا، ما تجينيش في بالي، معليش. Bon، بقات له تنقص له الماء، تنقص له الماء. جابوها لي، فيريفيتها. كي فيريفيتها واش لقيت؟ لقيتها toujours تنقص الماء، من واه la vapeur تخرج بزاف على l'échappement وطيش الماء على l'échappement. وكي نوضوها كيما جاني بعد، قلت له خليناها قعدت شوية ومن بعد قلت له نوض. كي جاي ينوض حسيت الموتور ما يكومبريميش، حس في الموتور ما يكومبريميش. دقيقه. ينصح الخبراء اليابانيين باتخاذ الإجراءات التالية. サブスクライブ like コメント。 شوف، كي ناحية ال bouchon كاين les traces تاع الماء، بدل ما يعدي للزيت. Parce que لقيت في ال bouchon، حليته وقلت بالك انا غلط قبل نحل ال cache. كي حليت ال cache و les traces تاع الماء، ما عدى للزيت. وفي la culasse هنا ما يبانش، بدا يتخلط، كي غير بدا يتخلط. اقبل نحي، كي نحيت ال cache de chaîne خاوتي، حبيت نفيريفي la mise au point تاع la chaîne، لقيتها مديكالية بسنة. شوفوا ال repère هذا وين هو. السنة يدي حصلت combinaison حصل. Voilà، شوفوا ال repère هذا وين هو. شوفوا كي ندورو معاه هنا 4 les points بسنة واحدة. هارب سنة وهكاكا. هذا légèrement هارب parce que السنة في la chaîne تاع الحديد قريب ما تبانش السنة فيها. هكا كي نشوفوه من هنا نشوفوه قد قد، بصح كاينه وحده مديكاليه légèrement parce que انا même شفتها، درت la balance تاعي شفتها في les arbres à cames. في les arbres à cames ما عجبتنيش هذيك، وليت رحت les repères، les arbres à cames هام هنا هكا يبانو. هاي هذه طالعه شوية على الواحد، normalement تهود تجي هابطة تاع l'admission، هربه بسنة مش قد l'admission، قد l'échappement محلولين. شوفوا هنا ما يبانوش في التليفون بالك مليح، المهم اني نشوف فيهم. من هاكا شوفوا قداه l'espace هنا، وشوفوا هنايا قداه l'espace تاع l'arbre à cames. ديكاريا بسنة واحدة برك légèrement. Bon خاوتي، المشكل اللي كاين انه ال culasse مرخوف، هاي بيد. هاي الحل بيد، يد واحدة بلا rallonge بلا حتى شيء. Culasse مرخوفة. Les boulons تاع la culasse كل مرخوفين. على ديك الطوموبيل مدايرة. تاكل الماء، ولا كان حطوا لها joint culasse حديد وهي مربوطة ما تصلحش خلاص. نحيت لها la culasse خاوتي. شوفوا الماء يبينيتري في السيلندر الاول. نشوفوه من تحت كيفاه زيو joint culasse. Joint culasse ماهوش كاغط، ماهوش حديد، كاغط مليح normal. ها وين يبينيتري، شوفوا كيفاه le tour هذا تاع la compression الماء. هادو هما les deux chambres كيف كيف هادو، ويبينيتري بلا قايله. وهنا beaucoup plus، هو هنا beaucoup plus اللي قاعد يوضر. وعلاه هاو joint culasse كيفاه كان، او كان هك، او في السيلندر هذايا اللي قلت لكم. ها هو، ولا قلت لكم حط له الضوء الاحمر او حمار البيستون. هذا كيف كيف، هادو les deux cylindres اللي كانوا يديروا يوضروا بزاف. هاو les pistons تاعهم احمر، ها parce que داروا لها الضوء الاحمر باه يلقاو la fuite زعما منين. هذه دركا نبدلو لها joint culasse ونسيريو la culasse مليح. La culasse كانت مرخوفه ماشي مسيريه، هذا هو المشكل الكبير. ومن بعد نعاودو نقفلوها ان شاء الله ونعطي لكم بعد كيف الحال ان شاء الله. نعمل لكم فيديو بعد ما نوضها. دوك نزيدو نشوفوا la culasse كي نقلبها برك، ما قلبتهاش على جال الزيت اللي فيها حتى نخرجها لبلاصتها وين نقلب نجم نفرغ الزيت. هاي la culasse في الضوء، حتى السيلندر هذا فيه الماء راكم تشوفوا هذا الضوء الاحمر. انا هذا parce que خفيف على ديك داير غير في les soupapes، ولا هنايا هو قعد حتى في les pistons trace سوا. حتى لهنا كاين الحموريه. الناس اللي تعمل في الدواء الاحمر هو غلطين، ما يجيش فيها الحكاية تاع الدواء الاحمر هذه، غير نحوها من راسكم parce que علاه ولا culasse normalement يزيد تعواجد لهنا. دوك نشوفها ب la règle، ومش اللي حاب نزيد نعقبها parce que déjà معدية. الناس اللي قاعدة يقول لك باه ندير لك الدواء الاحمر، غير اختوكم ندير ال glacial الاحمر وما تعملش الدواء الاحمر parce que الدواء الاحمر راهو ما يتنحاش من بعد. شوفوها ب la règle وربي ورحمته. نجحت la culasse، مش عاوجها يعني نجحت. نشوفها ب la règle منعت له la culasse. Très bon nettoyage وتعاود تقفل ان شاء الله قفله ملاحة وتخرج الطوموبيل ملاحة ان شاء الله. كملت سويفت هذه، ركب كل شيء، بقى لي ريح نوض، بقى لي غير ال filtre à air ما ركبتوش، راني قاعد نزيد نفيريفي كل شيء مسيري. الماء مازلت ما صبيتش، راح نشوفها نحطها marche ونشوف ان شاء الله واش تقول واش ما تقولش. بسم الله. بسم الله. دوكا بالك دير شوية retard في النوضه على جال l'essence يلحق الصح. الله يبارك. الضربة تاعها الاولى دوكا تزيد تنقص normal، هذا دوك يعدل روحو. نحاول les calamines ويدير في les pistons كلش، ومن بعد راه بدا يتعدل. هاو ركح. نعمرو لها الماء ونشوفو ترى واش تقول. شوية خرجوا les calamines وخرجوا الواحد mise au point صحيحه. C'est bon répondez ليه ليه. هذه هي سويفت. مبقاتش كيما الاول تضرب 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 compression ما تكومبريميش و c'est bon. غير نحط لها الماء. كفاني الحال، نعمل لكم فيديو بعد ما نحط لها الماء. لا ما كفانيش الحال، الله غالب. نقول لكم ما تنسوناش بال partage وال j'aime ودعواتكم، والسلام عليكم. Bon صبيت لها الماء خوتي، دوك نوضو نشوفو la compression تاع كاينه في الماء ولا ما كانش. انا قريب الماء وهاي نوضت تاع الماء، ها وراك درك يبوب تبدا تخرج les bulles d'air. ها وراك الماء قاعد ينقص يخرجوا les bulles d'air. ما كانش compression في الماء، لو كان كاين compression في الماء كان يرجع directement يعمل ال retour. كل ما يخرج boule d'air ينقص شوية ال niveau تاع الماء، هذا normal كيما عادي. ينصح الخبراء اليابانيين باتخاذ الإجراءات التالية: サブスクライブ、ライク、コメント。 Bon صبيت لها الماء خوتي، دوك نوضو نشوفو la compression تاع كاينه في الماء ولا ما كانش. انا قريب الماء وهاي نوضت تاع الماء، ها وراك درك يبوب او تبدا تخرج les bulles d'air. ها وراك الماء ها قاعد ينقص يخرجوا les bulles d'air. ما كانش compression في الماء، لو كان كاين compression في الماء كان يرجع directement يعمل ال retour. كل ما يخرج boule d'air ينقص شوية ال niveau تاع الماء، هذا normal كيما عادي.